مرحبا بكم في محل جلال الديكور. كما راكم تشوفوا محل تاعنا متواجد في مدينة عين مليله بالضبط. حنا مقابلين بازار علي بابا في عين مليله. تجي لعين مليله سقسي على بازار علي بابا، حنا مقابلينه مباشرة. اليوم جبنا لكم affaire مليحة بزاف واللي هي زربيه، زربيه ما شاء الله باسعار خيالية. بربي ان شاء الله جبنا لكم زربيه promotion مليحة بزاف كما راكم تشوفوا مباشرة. بغيت نشارككم اللحظة على الاقل باش تشوفوا باللي رانا وفرنا الزربيه، الوان جد جميلة ورائعة، الوان كثيرة رائعة، les motifs ثاني ما نحكيوش فيها. جميع الزرابي، tapis fin، فيها زرابي خشنه، فيها اشياء للعرائس كما les chandeliers، فيها tapis 3 pièces، فيها l'ovale، فيها المستطيل، فيها الاحجام الكبيرة الصغيرة تاع شنابر تاع صالوات، كل شيء متوفر. متابعينا وفياء، غدا سنوافيكم بالجديد والاسعار ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.